السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي مصايب واحد الطريقة جديدة مبتكرة ومختلفة كتخول أي واحد باش يفهم جميع الدروس بطريقة مزيانة، وإن شاء الله نجي للنجاح الجميع. دونك متنسوش تابونو في لاشين، ويلا نبداو على بركة الله. هذا أمين طالب بحال جميع الطلبة تاع المغرب. من بعد ما قرا 3 سنين في أحد الشعب وحصل على الدبلوم تاع الليسونس. أمين أوتوماتيكمون من بعد الليسونس خاصو يولي لسوق الشغل من أجل تحقيق دخل قار وتحقيق جميع الأهداف ديالو الخاصة، ولكن بالتأكيد هادشي ماشي بالسهولة وبالضبط في المغرب حينتاش عندو حارس مزيان. دونك من بعد هاد البحث الطويل وأمين ملقى والو، ملقاش شي خدمة، فإنه كيتوضع في واحد الخانة لي كبيرة واللي المغرب كيعاني منها، هي ظاهرة الشوماج. دونك نبداو أولا بواحد التعريف خفيف ظريف على الشوماج. Le chômage, c'est l'état d'une personne qui cherche activement à vendre sa force de travail pour un salaire, alors même ses recherches ne trouvent rien. دونك الشوماج هي في حالة تيكون فيها أي واحد بغا يبيع القوة تاعو ولا التجربة تاعو ولا الدبلوم تاعو من أجل واحد الصالير، ولكن ما قاع البحث تاعو ما تيلقاش. دونك هنا نقسمو الشريحة السكانية اللي عندها سن كبر من 18 اللي كتنقسم لعدة أقسام. القسم الأول هو لا population inactive اللي فيها أي واحد ne peut pas travailler et ne cherche pas travail. مثلا اللي واحد عنده شي ورد صحيح ما بغاش يخدم، أسيدي قالك غير ربح نتا بديك الوظيفة ما بغاش يخدم. والقسم الثاني هو لا population active. هاد لا population active حتى هي بحد ذاتها كتنقسم لجوج أقسام. القسم الأول اللي فيه لا population en emploi، هادي غير من سميتها باينة، يعني كي actuellement en travail، اللي خدام فشي خدمة الله يسهل عليه. والشريحة الثانية هي لا population en chômage، هي أي شخص disponible pour emploi et actif à la recherche d'emploi، يعني هو تيقلب على خدمة وكل مرة تيقلب ماشي غير مرة واحدة صافي. دونك هنا نديرو واحد التقسيم على الشوماج بحد ذاته، حيتاش الشوماج فيه أنواع. النوع الأول تاع الشوماج هو الشوماج فولونتير. الشوماج فولونتير نقدرو نلخصوه بلي أي واحد عنده واحد ديبلوم ولا عنده واحد التجربة وبغا يخدم، ولكن الصالير باش غادي يخدم ما كيساويش دوك التجارب تاعو. يعني مثلا شي واحد عنده ماستر في شي دومين في شعبة وغادي يخدم ب2000 درهم، يعني كيفضل أنه يبقى شوماج على أنه يخدم بصالير ناقص. والنوع تاع الشوماج الثاني هو الشوماج انفولونتير. Le chômage involontaire هو une personne qui peut travailler avec n'importe quel salaire mais ne trouve pas. دونك نقدروا نقولوا بلي الشوماج فولونتير المشكل فيه هو لو سالير، ولكن بالنسبة للشوماج انفولونتير المشكل كيكون في لومبلوا، ما كاينش لا كرياسيون دومبلوا. هنا من جهة أخرى تيقول لك بزاف الناس بلي المشكل في الشوماج هو لا ميكانيزاسيون ولا المكننة ولا استعمال الآلة، قالك هو المشكل في الشوماج كامل. هنا الناس كينقسموا لجوج أقسام، قالك سيدي كاين لي ضد لا ميكانيزاسيون حيتاش كتشكل خطر على الإنسان. الخطر تيكون في أنه لا ميكانيزاسيون فول دو طرافاي، كتسرق العمل، في بلاصة ما نخدم 10 الناس كنخدم غير ماكينة وحدة واللي كتنتج ليا أحسن من دوك 10 الناس. المشكل الثالث اللي كاين هو افيك لا ماشين لا برودكسيون اوغمونط اي لا دوموند بيس. إلا لا برودكسيون طلعت ولا دوموند بيس هنا كنطيحو في مشكل آخر اللي هو لا سور برودكسيون. أما من جهة أخرى الناس اللي قالولك هما مع لا ميكانيزاسيون افيك و تيأيدوها عطاونا نتا هما دي زارغيومون. اللي أولا قالك أسيدي بلي لا ميكانيزاسيون كتعاوننا في لا كخواسونس ايكونوميك، يعني كتعاوننا في لا كخواسونس بي إي بي. ثانيا
كتحقق لا ريشيس لونتربريز، يعني لونتربريز كتحقق أرباح مزيان، إذا نستعملو لا ميكانيزاسيون. تالت أرغومون اللي عطاونا هو لا ماشين est plus efficace et augmente la production. يعني مثلا الماكينة كتخدم مزيان وما كديرش دي بوز، هو أصلا حتى الخدمة تاعها تتكون متقونة. رابعا قالك لا ميكانيزاسيون كتعاوننا في التطوير الاقتصادي، وهاد الشي كامل كيرجع على النفع بلا بوبولاسيون كاملة، حيناش كنحققو ليهم التعليم فابور والصحة. إذا كخلاصة لا ميكانيزاسيون تنبيع أمصوري يعني مزيانة للدولة كاملة. وأخيرا بعد ما عرفنا المصطلحات كاملة نقدرو نحسبو على طول الشوماج اللي بعلاقة سهلة، اللي نومبر دي شومور على نومبر دو بوبولاسيون أكتيف فوا 100. دونك هادي كانت غير واحد المدخل خفيف ظريف بالنسبة